بونجور ميز élèves السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم معايا في هذا الفيديو جديد إن شاء الله. Alors في هذا الفيديو هذا إن شاء الله je vais vous donner dans cette vidéo les définitions qu'on a besoin dans les examens. Alors هذوك les définitions اللي غنحتاجوهم في les examens alors غنشوفوهم في هذا الفيديو هذا. mais إن شاء الله في هذا الفيديو غنحاولوا نطرقوا les définitions اللي عندنا في les cours اللي كاينين في الكادر ريفيرونسيال متفقين. اما لي كور اللي ما عندناش في الكادر ريفيرونسيال ما غاديش نطرقوا لهم في هاد لا فيديو هادي ان شاء الله. دونك غنبداو tout d'abord par le premier cours c'est le système nerveux. Alors بالنسبه لو système nerveux غنبداو première fonction réalisée par le système nerveux اللي هي la sensibilité consciente. دونك شنو كنقصدوا بلا sensibilité consciente اللي هي الحساسيه الشعوريه؟ c'est une fonction du système nerveux qui permet de l'organisme de recueillir toutes les informations dans son milieu extérieur suite à des stimulations issues de l'environnement. Ces dernières sont perçues par les différents organes de sens. Alors, la sensibilité consciente, c'est quoi? La sensibilité consciente, c'est واحد الحساسية شعورية اللي كتخلي هذاك l'être humain avec un contact avec leur environnement. يعني كيبقى بواحد العلاقة مع داك l'environnement ديالو. Par exemple, هاد la sensibilité consciente هي اللي عندها علاقة بلي organes de sens، يعني عندها علاقة بالأعضاء الحسية. متوافقين؟ يعني ملي كنقول لك لا لونغ، كنقول لك لو ني، لي زوراي، لي زيو، لا بو، هادو هما لي 5 organes de sens اللي عندنا. متوافقين؟ Alors, le deuxième définition, les organes de sens, c'est quoi? Les organes de sens, l'homme possède 5 organes de sens. يعني بالنسبة للإنسان عنده 5 ديال الأعضاء الحسية. شنو هما الأعضاء الحسية الخمس؟ لا بو، لو ني، les yeux, les oreilles, plus la langue. 5 ديال les organes de sens. Alors, qui permettent de recevoir les sensations différentes de l'environnement selon la nature de l'excitation, le stimulus. Alors, مثلا ملي كنقول لك la peau c'est un organe de sens، يمكن غادي يكون la peau active. هادشي طرقنا ليه في لي فيديو ديال la sensibilité consciente. يمكن غيكون عندي la peau active si on applique la stimulus qui convient avec اللي غادي يقدر داك لابو يولي اكتيف انطلاقا منها. مثلا لابو يقدر يكون اكتيف من بعد ما ابليكي عليه لا فورس، يعني مثلا واحد لا بريسيون سوا لا طومبيراتور تبدل. متفقين؟ هنا كيولي لابو كيكون اكتيف. مثلا لي زيو يمكن يكونوا لي زيو اكتيف سي اون ابليك لا لوميير، لا ستيمولوس ديال لي زيو سي لا لوميير اكسيتيرا. متفقين؟ بلوس كو سا عندنا لا ديفينيسيون اللي من بعد لي كوربيسكول. دونك بالنسبه لي كوربيسكول عندنا جوج دو ميسنر اي دو باسيني. دونك ديجا في لابو كنلقاو هاد لي كوربيسكول اللي كيأكسبتيو لي بريسيون. مثلا ملي كنكون انا كنابليكي لا بريسيون على لابو سولو هذيك لا بريسيون واش هي فورت ولا فيبل. الا كانت هذيك لا بريسيون اللي هي فيبل سيتادير لي كوربيسكول اللي غيكونوا يستقبلوها هما لي كوربيسكول دو ميسنر، هما جوج سيماش دو ميسنر سون سونسيبل ا دي ليجير بريسيون سور لابو. لا سونسيبيليتي سوبرفيسيال يعني واحد الحساسيه اللي هي سطحيه، حيت هاد لي كوربيسكول كيكونوا قراب من السطح ديال لابو. متفقين؟ دابا لي كوربيسكول الثانيين هما دو باسيني. الوغ لي كوربيسكول دو باسيني سون سونسيبل ا دي فور بريسيون سور لابو، يعني كيكونوا حساسين ولكن لهادوك لي بريسيون اللي كيكونوا عاليين. علاش؟ لحقاش هاد لي كوربيسكول دو باسيني كيكونوا اون بروفوندور دو لابو، ما كيكونوش في السطح، كيكونوا في لو بروفوندور. داكشي علاش كنسميوها لا سونسيبيليتي بروفون، عميقه. متفقين؟ الوغ ندوز دابا لي كونديكتور، لي ديفينيسيون ديال لي كونديكتور. علاش؟ لحقاش هاد لي كونديكتور حتى هما تري امبورطون في لا سونسيبيليتي في لو سيستيم نيرفو. علاش؟ هما اللي كيوصلوا ليا ديك لانفلو نيرفو من هذاك لورغان اللي غيكون كيستقبل هذيك الستيمولوس جوسكا لو سونتر نيرفو. في الحاله ديالاش ديال لا سونسيبيليتي اللي هي كونسيونت. مي اللي كتكندوي على شي لا موتريسيتي غيكون العكس، غادي نبدا من لو سونتر فيغ هذاك لورغان اللي غيدير ليا لو موفمون، يعني هو ليفيكتور موتور. Alors, le conducteur sensitif, on met les fibres nerveuses. Alors, elle conduit l'influx nerveux sensitif de l'organe de sens vers le centre nerveux. يعني كنمشي من عند داك l'organe de sens يستقبل هذيك ستيمولوس في اتجاه لو سونتر نيرفو اللي كيدير هذا لو ترونسبور ديال هذيك الانفلو كيتسمى لو كونديكتور الموصل الحسي، لو كونديكتور sensitif. دونك l'influx في هذه الحالة سي un influx nerveux sensitif et centripète. نقدروا نقول centripète، نقدر نقول عاوتاني افيرون. افيرون علاش؟ حيت كنمشي من لورغان دو سونس فيغ لو سونتر نيرفو. متفقين؟ عقلوا معايا على هذه مزيان.
دونك دابا لو كونديكتور الثانيين هما لي كونديكتور موتور. دونك لي كونديكتور موتور غيكونوا كيديروا لي العكس. بالتالي اشنو غيكون؟ il conduit l'influx nerveux moteur de centre nerveux، يعني غيمشي من لو سونتر دابا، من لو سونتر nerveux moteur vers l'organe de sens، vers l'organe de sens ou bien vers l'effecteur، متفقين؟ ou bien vers l'effecteur. في هذه الحالة l'influx nerveux moteur est centrifuge ou bien نقدر نسميها efférent، متفقين؟ الو conducteur sensitif qui délie l'influx nerveux من l'organe de sens vers le centre nerveux، ثم le conducteur moteur qui délie l'influx nerveux moteur من le centre nerveux moteur vers l'organe effecteur، متفقين؟ العضو اللي غادي يستجيب لديك الستيمولوس. الوغ لو سونتر نيرفو دابا شنو هو؟ هو في الحاله مثلا اللي كتكندوي على شي حاجه لا سونسيبيليتي كونسيونس غنسمي لير سونزيتيف. الا كنت كندوي على لا موتريسيتي غادي نسميها اير موتريس. صافي ندويو دابا على لا سونزيتيف. Sensitif, c'est une zone, le centre nerveux, c'est une zone située dans le corps cérébral spécialisée dans la réception et l'interprétation des influx nerveux sensitifs. دونك مسؤول على ماذا؟ مسؤول على استقبال هذوك لي زانفلو نيرفو اللي كيوصلوا عنده وكيدير لهم لاناليز اي لانتربريتاسيون ديالهم ابخي ما غادي يستقبلهم اي لا ديتيرميناسيون من بعد كيحدد ليه لا ناتور ديالاش كيحدد ليا لا ناتور ديال لا سونسيبيليتي. دونك لا ديتيرميناسيون دو لا ناتور دو لا سونسيبيليتي كونسيون كونسيرني واش هاد لا سونسيبيليتي هي لا فيو ولا لوي ولا لو توشي اكسيتيرا. كيحدد ليا لا ناتور ديال ديك لا سونسيبيليتي كونسيونس. فاهمين؟ الوغ دابا لو سونتر نيرفو في الحاله ديال ليغ سونزيتيف، في الحاله الثانيه غيكون هاد لو سونتر نيرفو عباره عن واحد ليغ اللي هي موتريس. متفقين؟ غتكون واحد لا زون او نيفو دو لي كور سيريبرال. اشنو كدير؟ او نيفو ديال هاد لا زون ال ني لانفلو نيرفو موتور. متفقين؟ يتم على مستوى نشوء السياله العصبيه الحركيه. ثم ابخي ال كوندوي باغ لي كونديكتور موتور vers l'effecteur موتور. متفقين؟ اللي هما لي ميسكل. فاهمين ولا لا؟ هادي في الحاله اللي كانت عندي ليغ موتريس. الوغ دابا ندوزو دوزيام فونكسيون رياليزي بار لو سيستيم نيرفو سي لا موتريسيتي فولونتير. دونك اللي هي الحركه الاراديه ولا الحركيه الاراديه. الوغ سي اون اكتيفيتي نيرفو كي بيرمي لا رياليزاسيون دي موفمون فولونتير كونترولي بار لو سيرفو. يعني كيمكن هاد الموتريسيتي فولونتير واحد النشاط عصبي كيمكنني من انني ندير لي موفمون اللي هما فولونتير كيكونوا كونترولي باغ لو سيرفو. علاش؟ لحقاش لا زون اللي هي ريسبونسابل على هاد لا موتريسيتي لي فولونتير elle existe au niveau du cerveau et précisément avant le sillon de Rolando comme déjà vu dans les vidéos précédentes. Alors elles sont exécutées selon la volonté de la personne. يعني كيتم هاد الحركات هادو كاملين اللي كيدخلوا في لا موتريسيتي فولونتير ولا دي اكتيفيتي كيكونوا افيك فولونتي دو لا بيرسون، يعني بالاراده ديال داك بيرسون sans aucune pression etc. متفقين؟ الوغ ان ريفلكس ميدولار او بيان لا موتريسيتي انفولونتير. دابا الحاله ديال الحركه اللي غتكون غير اراديه، يعني ماشي بالاراده ديالي غندير واحد الحركه. دونك هذه غالبا الحركه اللي كندير ماشي بالاراده ديالي كتكون بور بوت ايفيتي لي دونجي، يعني كنيفيتي بها لي دونجي، كنقدر نتجنب بها الاخطار اللي ممكن تؤدي بيا للضرر في الجسم ديالي. فاهمين؟ الوغ هذا الموفمون اللي هو انفولونتير سي اون اكتيفيتي موتريس انفولونتير رابيد ستيريوتيب اي بريفيزيبل. يعني مثلا ملي تكون انت جاي مثلا غتحط يدك على براد اللي هو سخون، شنو هي النتيجه المتوقعه؟ هو انك غتهرب يدك بسرعه. داكشي علاش كنسميو هاد لي موفمون وهاد لي زاكتيفيتي اللي كيكونوا في هاد الحاله سون ستيريوتيب اي بريفيزيبل، سيتادير راه متوقع، نمطيه متوقعه ومنتظره انك غديرها. فاهمين ولا لا؟ باش انك تحمي راسك من الخطر ديال ديك السخونيه مثلا. فاهمين؟ اي برودوي كوم ريبونس ا اون ستيمولاسيون دي زورغان سونسوريال، وكتكون نتيجه عن استقبال ديك السياله، استقبال ديك الاهاجه من هذوك الاعضاء الحسيه. يعني كيتم استقبالها من مثلا من لابو، في الحاله ديال مثلا ديال البراد سخون لابو غيستقبل هذيك التمبيراتور اللي هي عاليه ثم غيرسلها لامويل ايبينيير ثم يتحول الموتريسيتي اللي هي انفولونتير اللي هي تيغي لا مان ديالك غابيدمون. فاهمين؟ Alors, maintenant, on passe aux définitions d'un neuron. Le neuron, c'est quoi?
est une cellule nerveuse formée d'un corps cellulaire. دونك هاد العصبون يتكون من ماذا؟ واحد الخلية عصبية تتكون من ماذا؟ من واحد جسيم خلوي un corps cellulaire contenant quoi؟ هاد لو corps cellulaire شنو فيه؟ ولا هاد لو corps cellulaire أول حاجة اش كيمثل ليا ديجا كنا شفنا هاد القضية كيمثل ليا لا ماتيير غريز صافي نعقلوا عليها لا ماتيير غريز كتمثل باللو كور سيلولار وهاد لو كور سيلولار شنو هما لي كونستيتيون ديالو اي كونتونون لو نوايو فيه واحد لو نوايو واحد النواة وعنده واحد لو سيتوبلازم وعنده واحد المومبران بلازميك اي واحد لي برولونجمون دوندريتيك واحد التفرعات اللي هما السيتوبلازميه الوغ دون لو بلو لونغ فورم ثم من بعد هاد لو نورون عنده واحد لا فورم اللي هي واحد القطعه اللي هي طويله بزاف شنو كتسمى لاكسون l'accent. Alors après ce dernier se termine par des ramifications appelées l'arborisation terminale. Au final, il y a ce qu'on appelle les terminaisons ou les arborisations terminales. On a déjà vu le corps cellulaire, تقريبا la forme ديالو بحال هكا. Alors هذا اللي عندي هنايا هو لو كور سيلولير ثم لا بارتي من هنا حتى لهنا هي لاكسون ثم هذا الشيء اللي كيكون عندي هنا هما لي زاربوريزاسيون تيرمينال متفقين. الو دابا ندوزو للديفينيسيون اللي من بعد اللي هو لارك ريفلكس. الو بالنسبه للارك ريفلكس هو قوس الانعكاس اي لو تراجي suivi par l'influx nerveux au cours d'un mouvement réflexe en reliant le récepteur à l'effecteur et passant par le centre nerveux. هذا القوس ديال الانعكاس هو اللي كيربط ليا ما بين لورغان دو سونس في الحاله ديالاش الحاله اللي كانت عندي موتريسيتي انفولونتير واحد الحركه اللي هي لا اراديه كيربط ليا ما بين داك العضو الحسي والعضو الحركي بجوج عن طريق هذاك لو سونتر ثم هذاك القوس اللي كيربط بيناتهم كيتسمى بقوس الانعكاس لاك دو ريفلكس. مثلا شوفوا معايا هنا غنشوف هنا عندي مثلا لابو هو اللي غيكون كيستقبل مثلا هذيك الاهاجه هو اللي غيستقبل الاهاجه ثم ابري غتمشي مع هاد لو سونتر غتمشي مع هاد لو نير سونزيتيف كتمشي مع الغاسين بوستيريور اللي هو غاسين فيه لو نير سونزيتيف ثم ابري او نيفو ديال هاد لا ماتيير غريز كيتم لا ترانسفورماسيون ديال ديك لانفلو نيرفو سونزيتيف اون انفلو نيرفو اللي هي موتور ثم ابري غادي تمشي ليا ابري لو نورون موتور ثم غتمشي ابارتيغ هاد لو نير موتور ثم الغاسين انتيريور جوسكا ليفيكتور موتور ثم غتمشي لهاد ليفيكتور موتور. شوف هاد الدوره كامله اللي دار ليا هاد لانفلو كتسمى لارك ريفلكس يعني هاد الرمز اللي غادي هاد الفلاش اللي غادي بالاحمر والخضر هو القوس ديال الانعكاس صافي. الوغ اون باس مانتونون دابا لو ديفينيسيون ديال سينابس. سي كوا لو سينابس؟ سي اون زون دو جونكسيون ou de contact fonctionnel qui s'établit entre deux neurones. يعني هاد المنطقه ديال السينابس هي منطقه ديال التلاقي ديال جوج ديال لي نورون كيتلاقاو ليا فيها جوج ديال لي نورون واحد كيدوز الميساج للاخر تتسمى ديك المنطقه اللي كيتم فيها الالتقاء بيناتهم بجوج بالسينابس. اي او نيفو ديال هاد لا زون او سو تروف elle permet la transmission donc شنو كنلقاو في هاد المنطقه elle permet la transmission de l'influx nerveux et utilise une substance chimique يعني كيتم في هذيك المنطقه لا ترانسميسيون ديال لانفلو نيرفو من النورون بريسينابتيك للنورون بوست سينابتيك وهادشي راه ديطايناه ديجا في لي فيديو الاخرين. الوغ لي نورون ترانسميتور بور ترانسميتر لانفورماسيون باش يتم عاوتاني تحويل هذيك المعلومه من نورون لنورون وتبقى غادا اكسيتيرا فاهمين. الوغ نشوفوا هاد ليماج هادي واحد ليماج اللي غتقدر تمثل ليا هاد المساله هادي. دونك شوفوا هنا اش عندي النورون الاول اللي عندي هنايا هو نورون بري سينابتيك ها هو هذا اللي عندي هنا. هذا لو نورون بري سينابتيك شنو فيه؟ في النهايه ديالو كاينين دي فيزيكول. اشنو في هذا الفيزيكول؟ فيهم واحد الميدياتور شيميك اللي هو لاسيتيل كولين. الوغ فاش كيتلاقى هذا لو نورون بري سينابتيك افيك لو نورون بوست سينابتيك اش يتم افراز هذه المواد الكيميائيه في هذه المنطقه هذه. دونك هذه المنطقه كتسمى الفنت سينابتيك صافي ولا ليسباس سينابتيك بحال. دونك هاد الميدياسيون شيميك ولا هاد الميدياتور شيميك كيلقاو واحد لي ريسيبتور في البوست سينابتيك في هذا البوست سينابتيك صافي. فاش كيتم الالتصاق ديالهم بداك الريسيبتور بوست اللي كاين في لو بوست سينابتيك كيتم لا ترانسميسيون ديال ديك لانفلو كتم دوز هذيك لانفلو من هنا لهنايا وكنتم هنا كندويو على الترانسميسيون ديال لانفلو من واحد لو نورون فيغ لوتر على لي ميدياتور اللي هما
chimiques. On passe maintenant les définitions qui se trouvent au niveau du corps du système musculaire. Donc le système musculaire غنبداو بأول حاجة. Le système musculaire كيمثل ليا تقريبا à 43% de la masse totale هي le cœur. C'est-à-dire le système musculaire comprend les organes effecteurs du mouvement. ملي كنقول السيستم musculaire c'est-à-dire هو لو سيستم اللي كيمسؤول عليا على جوج ديال الحوايج ولا الحاجة وحدة حنا نفرقوها لجوج، يعني لا موتريسيتي ولا لو موفمون. لو موفمون سوا كان هاد لو موفمون عنده علاقة بلا موتريسيتي هي فولونتير ولا انفولونتير غيكون رياليزي باغ لو سيستيم musculaire. متفقين؟ الوغ وهاد لو سيستيم مسكولير ولا لا ماس مسكولير اللي كاينه في لو كور ديال الانسان كتمثل تقريبا 43% من لا ماس توتال ديال لو كور، يعني كتمثل تقريبا 43% من الكتله الاجماليه ديال الجسم، عباره عن عضلات. متفقين؟ عباره عن عضلات. الوغ وهاد العضلات اللي كاينين في الجسم ديال الانسان كينقسموا لتخوا تيب اللي هما لي ميسكل سكوليتيك اي لي ميسكل ليس اي لي ميوكارد هما لي ميسكل كاردياك. الوغ لي ميسكل اللي هما ميوكارد اللي هما لي ميسكل عضلات ديال القلب. دونك اللي سولوني بالنسبه لي زيكزامان غيعطيني لا ديفينيسيون ديالها. سي اون ميسكل اللي هي اوتو اكسيتابل، يعني العضلات اللي كتكون ذاتيه الحركه ما كتحكمش فيها انا في لو كور ديالي، يعني كتكون واحد الحركه ديالها دائمه صافي. ولي ميسكل ليس حتى هي شنو لا ديفينيسيون ديالها؟ سي كوم لي ميسكل qui se trouve au niveau ديال لو تيب ديجيستيف et les vaisseaux sanguins et de l'utérus. يعني بحال العضلات اللي ممكن نلقاهم في لو تيب ديجيستيف. يعني ملي كنقول لو تيب ديجيستيف سيتادير في لو باغوا ديال لو تيب ديجيستيف، يعني في الجدار ديال هذاك الانبوب الهضمي. فاهمين؟ et les vaisseaux sanguins et l'utérus اللي هو الرحم. متفقين؟ الوغ اللي عندنا بهم الغرض في هاد الكور هذا واللي غادي نتريتيوهم اللي يقدروا مثلا يعطيونا في ليكزام بروبليم عليهم اللي هما لي ميسكل سكوليتيك، العضلات الهيكليه. بالنسبه لهاد العضلات الهيكليه هما عضلات كي سون ستريي، عضلات مخططه اي كي سون ليي اوزوس باغ لي طوندون ومثبته على العظام بواسطه ما يسمى بالاوتار. وهذا الشيء ديطاينا فيه في لو كور ديال لو سيستيم مسكولير راه كاين في لاشين. الوغ لي مسكل دابا اللي دويت عليهم اللي هما سكوليتيك هما اللي غنبقى ندوي عليهم ابري. بالنسبه للميوكار ولي مسكل ليس جوست لا ديفينيسيون تو سامبلومون صافي غنسالي معاهم. مي لي مسكل سكوليتيك غندرس الخاصيات ديالهم لي بروبريتي ديالهم. الوغ لي مسكل اللي هما سكوليتيك سو كاركتيريز باغ 3 بروبريتي برينسيبال، عندهم 3 ديال الخواص. شنو هما؟ الاولى ليكسيتابيليتي، الثانيه الكونتراكتيليتي، والثالثه اللي هي ليلاستيسيتي. الوغ بالنسبه ليكسيتابيليتي سي كوا؟ c'est la faculté musculaire de recevoir un stimulus. c'est-à-dire ملي كنابليكي واحد ستيمولوس على العضله كتستجب. دونك بما انها كتستجب لهذوك لي ستيمولوس سي اون مسكل اللي هي اكسيتابل. الوغ من هنا جات الخاصيه الاولى اللي هي الاكسيتابيليتي. مثلا كناخذ واحد الميسكل، مثلا هذه ميسكل عندها لي طوندون، وحنا كيف ما كنعرفوا لي ميسكل يقدر يكون عندها جوج ديال لي طوندون ويقدروا يكونوا عندها بزاف ديال 3 ديال لي طوندون. الا كانوا جوج ديال لي طوندون شنو كنسميوها؟ بيسيبس. ولا كانوا 3 ديال لي طوندون كنسميوها تريسيبس. يعني هنا في هذه الحاله شنو عندي الطوندون الاول الطوندون الثاني، داكشي علاش غنسميها واحد الميسكل اللي هي بيسيبس. الحاله مثلا الا خديت مثلا الجهه الاخرى حتى هي وخليتها حتى هي مثبته على العظام بواحد الطوندون، ولا عندي طوندون في هذه الجهه وجوج ديال لي طوندون في الجهه الاخرى، يعني هي 3 بقات سميتها بيسيبس ولا سميتها تريسيبس. فاهمين؟ الوغ جوج ديال لي تيب اللي عندي في لي ميسكل اللي هما بيسيبس اي تريسيبس. فاهمين؟ الوغ دابا ندوزو دابا لهاد الميسكل هادي. ان فوا كنابليكي عليها واحد ستيموليس مثلا بواحد ليكسيتاتور الكتريك، اش كيوقع لهاد الميسكل؟ كتستجيب لهاديك ليكسيتاسيون. متفقين؟ كدير واحد الاستجابه، بالتالي بما انها كتستجيب ليكسيتاسيون راها اكسيتابل قابله للاهاجه. اذا الخاصيه كتمتاز بها الميسكل اللي هي ليكسيتابيليتي. متفقين؟ الوغ اون دي كو لو مسكل اي اكسيتابل. فاهمين؟ سي ليكسيتابيليتي. الوغ دابا الكونتراكتيليتي، دابا ملي كنابليكي هاديك ستيموليس اللي دويت عليها في الاول ديك الميسكل كدير واحد الرياكسيون. هذيك الرياكسيون اللي كدير الميسكل سي باغ كونتراكسيون. دونك سي لا كاباسيتي ديال لو كونتراكتي اي سو كونتراكتي سويت ا اون ستيموليس en diminution. يعني en diminuant de longueur et l'augmentation de diamètre. diamètre هو هذا، نقدر نقول diamètre ولا ليبيسور بحال. الوغ هاد ليبيسور هذا شنو كيوقع ليه؟ il augmente كيرتفع بزاف. وإلا ارتفع ليبيسور هاد لا لونغور من هنا لهنا اللي هي الطول ديال هاد العضله كيصغر. دونك ديجا دوينا على هادشي في الكور. لا لونغور ديال الميسكل ديمينيي
et l'épaisseur augmente ou bien le diamètre augmente c'est-à-dire هاد المسكل راه دارت ليا كونتراكسيون بما انها كدير لي كونتراكسيون c'est-à-dire راه الخاصيه ديالها انها كونتراكتيل فاهمين كونتراكتيل سي لا كونتراكتيليتي. الوغ ندوز دابا التروازيام كاركتيرستيك ديال لي مسكل سكوليتيك سي ليلاستيسيتي. الوغ بالنسبه ليلاستيسيتي هي المرونه يعني داك المسكل اي élastique. Alors le muscle a la faculté de reprendre sa longueur initiale après l'annulation de la force appliquée lorsqu'on relâche. Le muscle est donc élastique mais cette élasticité est limitée. Alors ملي كنشد هذا المسكل وكنجرها مثلا من هنايا كنبقى نجرها في هذا الاتجاه كتبان لي المسكل كتجبد بحال لاستيك كتجبد ولكن هاد l'élasticité اللي كتبقى تجبد ملي كنطلقها انا مثلا كترجع للإطار اللي كانت فيها في الاول. دونك هذه هي l'élasticité. مي هاد ليلاستيسيتي الا بقيت كنجر بزاف كنقدر نأدي لديشيغور مسكولير كنأدي للتمزق في العضله. بالتالي العضله عندها واحد ليلاستيسيتي اللي هي ليميتي ماشي شي الاستيسيتي اللي غنبقى نجر فيها الى لانفيني يعني الما لا نهايه ما يمكنش حيت المسكل عندها واحد ليميت ليلاستيسيتي. هادشي علاش كنقولوا ليلاستيسيتي مسكولير اي غاست ليميتي واخا. Alors, ندوزو دابا la définition d'un fibre musculaire. Alors, les fibres musculaires, c'est quoi? Ce sont des cellules très longues واحد الخلايا اللي طويلة بزاف. Alors بحال هكا نقولو بحال هكا مثلا هاد الشكل هذا دونك كتجمع هاد الخلايا اللي هي طويلة بزاف فيما بينها كتكون ليا شنو؟ كتكون ليا دي فيسو واحد الحزمة. دونك واحد الحزمة ديال الألياف ديال الخلايا اللي هما très longues. دونك هاد الحزمة هادي شنو فيها؟ كتكون تونون بليزيور نوايو كتكون فيها بزاف ديال الأنوية يعني بزاف ديال النواة ثم constitue les cellules musculaires formant un muscle. الوغ هاد لي فيبر مسكولير عبارة عن واحد الخلايا طويلة بزاف اشنو مجموعة على شكل واحد الحزم ثم من بعد هاد لي حزم فيها بزاف ديال لي نوايو ثم هاد لي نوايو كيكونفورميو ليا لي سيلول مسكولير c'est-à-dire ils forment le muscle حيت كنعرفوا على ان لي سيلول ce sont l'unité de base structurelle et fonctionnelle. لأن نعتبروا الفيبر مسكولار في هذه الحالة l'unité de base structurelle et fonctionnelle pour les muscles يعني هو اللي كيكون ليا ان muscle. متفقين؟ ندوزو الدوزيام ديفينيسيون لا بلاك موتريس أو لا الصفيحة المحركة أو لا الوحدة المحركة l'unité motrice. C'est une jonction neuromusculaire et qui est une synapse spécialisée de type neurofibre musculaire. Alors نقدروا نقولوا عاوتاني بلي لا بلاك موتريس c'est la zone de jonction entre un neuron ou bien un motoneuron et les fibres musculaires. البلاصة مثلا كيكون عندي واحد لو نورون ثم عندي هنايا هادو هما لي فيبر مسكولار الوغ شنو كيوقع ليا هاد لي زاربوريزاسيون فينال شنو كيمشيو كيتلاقاو مع هاد لي فيبر مسكولار باش يوصلوا هاديك لانفلو لهاديك المسكل كما كنعرفوا. متفقين؟ الوغ هاد البلاصه هادي كيكون فيها الكونتاك ما بين هذاك الفيبر مسكولار وما بين هاد لو نورون موتونورون كنسميوه موتو نورون اشنو كتسمى بلا plaque motrice tout simplement. La plaque motrice c'est la zone de jonction entre un motoneuron et le fibre musculaire. ولا نقدر نعطيو لا ديفينيسيون بهاد لا مانيير la jonction neuromusculaire c'est-à-dire ما بين واحد لو نورون et le muscle au niveau ديال لي فيبر ديالها et qu'une synapse spécialisée de type neurofibre musculaire. حتى هو عبارة عن نوع من لي سينابس حيت كنعرفوا على ان السينابس واحد لا زون ديال لو جونكسيون اونتر واحد جوج لي نورون. في هذه الحالة حنا لا عندنا لا جونكسيون ما بين واحد لو نورون اي فيبر مسكولار. داكشي علاش كنسميو هاد السينابس سبيسياليزي دو تيب نورون فيبر اي فيبر مسكولار. سي لا بلاك موتريس. سي اون ديفينيسيون تري سامبل. نقدر نقولوا لا زون دو جونكسيون اونتر le motoneuron et le fibre musculaire et qui est une synapse spécialisée de type neurofibre musculaire. Alors d'abord ندوزو les préventions ديال le système nerveux. Alors le système nerveux من بعد ما شفنا ديجا في لي كور اكسيتيرا واحد لو سيستيم اللي كيلعب دور كبير بالتالي خصني نحافظ عليه. هذاك لو سيستيم نيرفو خصني نحافظ عليه. بالتالي لو سيستيم مسكولار عفوا خصني نحافظ عليه. بالتالي الحوايج اللي كيهدوا لي هاد لو سيستيم مسكولار هما هادو لي ديكالاج لي زيلونغاسيون لي ديشيغور مسكولار لي طوندينيت اي لا فاتيغ مسكولار اللي هي الاخطر في هادو اللي فاتوا كاملين.
Alors بالنسبة للكلاكاج هو الشد العضلي سو مانيفيست باغ اون فورت دولور اوديم ايكيموس. الوغ كيبان من الأعراض ديالو شنو هما؟ الآلام والانتفاخ، ثم بعض الكدمات كتبان في المنطقة اللي فيها الكلاكاج. متفقين؟ الوغ دابا لي زيلونغاسيون سي كوا؟ ديجا كنعرفو على أن لي موسكل اي إلاستيك، مي قلنا ليلاستيسيتي ديال لي موسكل غيست ليميتي. بالتالي هاد الحالة ملي كنفوتو فيها ليلاستيسيتي اللي هي ليميتي ديال الموسكل كندخلو في الحالة ديال ليلونغاسيون، كنوليو ندويو على إلونغاسيون، سيتادير هاديك الموسكل ne peut pas reprendre son longueur initiale. Donc, les élongations se produisent lorsque la limite de l'élasticité du muscle est dépassée. يعني ملي كنديباسي l'élasticité limite ديال المسكل، ملي كنديباسي هذيك الجهد اللي ممكن توصل ليه المرونة ديال العضلة، بالتالي sans qu'il soit lésé، بالتالي كنقدر نأدي بجرح لهذيك المسكل. لو مسكل سوبي اون étirement، يعني كيولي واحد ليتيغمون اكسيسيف اي نو بو reprendre sa longueur initiale، ما كتقدرش تاخد اللونغور اللي كان ديالها انيسيال. اي سو مانيفيست هاد ليلونغاسيون اللي هو ليتيغمون الاستطالة بالعربية كتبان من الأعراض ديالها باش بلا دولور فيف لوكاليزي، يعني كيكون دولور في المنطقة اللي كان فيها ليلونغاسيون، بلوس كوا بلوس اون انكاباسيتي دو موفمون، يعني في هذيك الميسكل ما كتبقاش قادرة على أنها دير الموفمون. في هذه الحالة كنعرف بلي راه وقع ليا إلونغاسيون استطالة. صافي. دونك لا ديفينيسيون سي كوا؟ سي لوسكون ديباس ليميت ديلاستيسيتي دان مسكل كي سابيل ليلونغاسيون. متفقين؟ أكوز ديال اون إيشيرمون اللي هو اكسيسيف. الوغ ابخي لي ديشيغور مسكولير سي كوا؟ هو التمزق العضلي سون دي رupture بارسيال او توتال دي مسكل، يعني يقدر يكون هذاك واحد القطع سواء جزئي او لا كلي لهذيك المسكل. دونك هنايا il manifeste par une douleur tellement vive، يعني كيكون واحد الالم اللي هو حاد، ثم لو موندغ موفمون دوفيان بوسيبل، يعني كنولي ابسط حركه ما قادرش نديرها لحقاش عندي واحد ديشيغي، واحد تمزق على مستوى العضله. دونك في هذه الحاله لو تريتمون اللي خصني ندير هو انني نبقى اون روبو، هذه الاولى افيك لو سوان ميديكال، يعني نبقى في حاله راحه ثم نتبع لو تريتمون ميديكال مع لو ميدسان. الوغ في الحاله اللي من بعد لي طوندينيت هما الالتهاب ديال الاوتار، يعني دوك الاوتار اللي قلنا ديجا كيفيكسيو ليا لي موسكل سكوليتيك على لي زوس كيوقع فيهم التهابات، بالتالي الا وقع فيهم التهابات كيوليو مهددين تما بلا ريبتور. في هذه الحاله شنو خصني ندير؟ اللي كان فيهم التهابات سي كوا؟ سون دي انفلاماسيون دي طوندون qui sont dues aux micro-blessures, elles se manifestent par une forte douleur. دونك فاش كنبدا نحس بواحد لا دولور اللي هو تري فور في هذيك المنطقه اللي فيها الالتهاب ديال هذوك لي طوندون، كنعرف باللي راه عندي واحد الالتهاب ديال الاوتار. ثم لو تريتمون اللي خصني ندير شنو هو لو تريتمون نيسيسيت اون انترفونسيون شيروجيكال، يعني خصني نمشي عند واحد الشيروجيكال افيك ريدكسيون اي روبو توتال، يعني خصنا ناخذ واحد الراحه اللي هي كليه حتى نستعد لي طوندون ديالي ونستعد العافيه ديالي. الو ابخي لا فاتيغ مسكولير، وهذه العياء العضلي هو كيقدر يؤدي للموت في بعض الحالات. دونك هاد لا فاتيغ مسكولير الي دو ا لاكيمولاسيون دي ديشيرجيتون دو لاكتيفيتي دي سيلول مسكولير، يعني فاش كنبقى نعطي واحد المجهودات لهذيك المسكل كتبقى تتراكم على هذيك المسكل حتى كتولي في حاله ديال فاتيغ. ال بو بروفوكي ان اري كاردياك، كيقدر يؤدي بيا لواحد السكته قلبيه، بوي لا مور، بوي لا مور. متفقين؟ دونك ردوا البال هنا. دونك ندوزو دابا لو سيستيم immunitaire. دونك لي ديفينيسيون اللي عندنا في لو سيستيم immunitaire. الوغ بروميير ديفينيسيون هو اللي شفناه في لو كور ديال لي ميكروب. الوغ سي كوا الميكروب؟ سون دي ميكرو اورغانيزم فيفون invisibles à l'œil nu et qui ne peuvent être observés qu'avec le microscope، يعني هما عباره عن المتغذيات مجهريه اللي ما كنقدروش نشوفوهم بالعين المجرده، ولكن كنقدروا نشوفوهم باستعمال واحد المجهر. متفقين؟ الوغ ندوز دابا لهاد لي ميكروب صنفناهم دي كاتيجوري اللي شفناهم. كاينين 4 ديال لي كاتيجوري اللي هما لي بروتوزوير حيوانات اوليات، ثم لي باكتيري اللي هما البكتيريات، ولي شامبينيون اللي هما الفطريات، ثم لي فيروس اللي هما الحمات. الوغ les protozoaires sont des êtres vivants unicellulaires avec un vrai noyau، يعني عندهم واحد الفري نوايو. certains sont pathogènes et d'autres sont inoffensifs، يعني نقدر نلقى فيهم اللي هما ضارين ونقدر نلقى فيهم اللي هما الغير ضارين. بالتالي داكشي علاش صنفناهم الباثوجين et d'autres sont
انوفونسيف. هادو هما الحيوانات الأولية. صافي. ندوز دابا لي باكتيري اللي هما البكتيريات. سون دي زيتر فيفون اونيسيليير ديبورفي دو نوايو، يعني ما عندهمش نوايو، ما عندهمش واحد لو فغي نوايو بحال هاد لي بروتوزوير. دونك هادو هما لي باكتيري. سيغتان باكتيري utilisées par l'homme, d'autres sont pathogènes et elles se multiplient par division. Donc le mode de multiplication des bactéries c'est par division. كتكون عندي واحد البكتيري après s'augmente sa taille ثم après elle subdivise en deux. دونك هاد ليطاب من هنا حتى لهنا خاصني 20 مينوت، خاصني 20 مينوت باش نقدر نوصل لهاد لي دو باكتيري جداد. الوغ هاد لي باكتيري حتى هما خصهم 20 مينوت باش يعطيونا جوج اخرين اكسيتيرا. الوغ هاد الميثود هادي كتسمى الميثود ديال لا ديفيزيون. متفقين؟ الوغ لي باكتيري حتى هما بحال لي بروتوزوير نقدروا نلقاو فيهم اللي هما ايتيل كيقدر يستعملهم لوم، ثم نقدروا نلقاو فيهم اللي هما باثوجين. صافي. الوغ لي شامبينيون دابا، لي شامبينيون سون دي زيتر فيفون avec des cellules végétatives se forment des filaments microscopiques. وهاد لي شامبينيون نقدر نلقى فيهم اللي هما بلوري سيلولار ونقدر نلقى فيهم اللي هما يونيسيلولار. متفقين على حساب علاش كندوي. اي الزون هادشي ديطايناه في الكور ديال لي ميكروب كامل، هادشي كامل درناه في لو كور ان شاء الله راه كاين في لاشين تا هو. الوغ elles sont capables de se multiplier par bourgeonnement ou par sporulation. يعني اما كيتم الملتيبليكاسيون المود ديالو باغ بورجونمون يعني بالتبرعم، يكون عندي واحد الفطر صغير بحال هكا ثم كيخرج فيه واحد البرعم. ابخي هذاك البرعم شنو كيدير؟ هذاك البرعم شنو كيدير؟ كيستقل بوحدو وكيولي عندي في اخر المطاف هذاك الفطر زائد البرعم الاخر يخرج منه. متفقين؟ سي لا بورجونمون. ثم سبوريلاسيون اللي هي عن طريق التبوغ. هادشي شفناها فاش في لي موازيسور. هاد البورجونمون شفناها في لي ليفور الخمائر، وهاد السبوريلاسيون باغ كتكون عند لي موازيسور اللي عندنا العفن. بالتالي العفن شنو كيكون عندي؟ كيكون عندي واحد بزاف ديال لي فيلامون بحال هكا فيها واحد لي ساك عامرين باش بلي سبور. هاد لي سبور اللي كاينين هنا كيخرجوا من بعد كيوقع ليبيغاسيون ديال دوك لي سبور في هذاك سور هذاك لوبجي ثم ابخي من بعد ليبيغاسيون ديال هاد لي سبور كيتم الكرواسونس ديال هاد لي سبور ابخي ثم يعطيونا حتى هما دي نوفو موازيسور اكسيتيرا. هاد الميثود هادي كتم كنسميوها بلا سبوريلاسيون. دونك دابا لي فيروس اللي هي لا كاتريام كاتيجوري ديال لي ميكروب. دونك شفنا لي بروتوزوير اللي هما الحيوانات الاوليه، لي باكتيري اللي هما البكتيريات، ثم لي شامبينيون اللي هما الفطريات. ابخي غنشوفوا لي فيروس. لي فيروس سون دي بارازيت عباره عن واحد الطفيليات كونسيديرابلمون بلو بوتي، هما اصغر اليمون من لي زيليمون اللي شفنا عاد دابا. لي شامبينيون لي باكتيري لي بروتوزوير هادو نقدر نشوفهم ب 400 في الزوم. مي هاد لي فيروس كنشوفهم ب 1000 اي بلس في لو زوم، يعني 1000 فوا باش نقدر نشوف هاد لي فيروس بلو ميكروسكوب. بارفوا هاد لي فيروس كنستعملوا ليهم لي ميكروسكوب الكترونيك باش نقدر نشوفهم افيك اون فيزيون اللي هي تري كلير. الوغ لي بلو بوتي اي اوبليغاتوارمون باتوجين، يعني بالضروره كيكونوا باتوجين توجور. علاش؟ لان لي فيروس الاتاك لي سيلول ديما كيتكاطروا ليا على لي سيلول، ولا مشاو ليا لي سيلول سيتادير هذاك لي فيفون في حاله ديال خطر. بالتالي toujours les virus كنسميهم sont obligatoirement pathogènes. Dépourvu des cellules ne peut se multiplier qu'à l'intérieur d'un cellule hôte. يعني ما كيقدروش يتكاثروا في شي بلاصه اخرى من غير انهم يتكاثروا على لي سيلول. صافي تو سامبلومون هادو هما لي فيروس. الوغ prolifération. سي كوا لا prolifération؟ هي العمليه اللي كيدير لي فيروس على لا سيلول هôte. صافي. يعني ملي كيطفل ليا الفيروس على واحد الفيروس اللي وجد كنسميوها prolifération c'est-à-dire la multiplication ou bien la reproduction، يعني التكاثر او لا التوالد كنسميوها بلا prolifération. دابا ندوز ليمونيتي اللي هي ناتوريل. دونك في ليمونيتي ناتوريل كنا شفنا كتبدا ليا بلي باغيير ابري بلا ريبونس انفلاماتوار اي ديرنيير شوز كنساليوها باش بلي لي فاغوسيت الفاغوسيتوز لا فينومين ديال الفاغوسيتوز. دونك لي باغيير عندي فيهم جوج ديال الانواع، يا اما يكونوا ميكانيك او بيان فيزيك ولا يكونوا شيميك. الوغ بالنسبه لي باغيير فيزيك ولا ميكانيك ils sont formés par la peau et les muqueuses les cils ولا لي بوان. هادو كاملين كيمثلوا لي كيمثلوا لي دي باغيير كي سون ميكانيك او بيان فيزيك. ولاش كنسميوهم ميكانيك؟ كار كاركتيريزي بار لا فورس، يعني كيمتازوا بلا فورس في الحاله اللي كيبغيو يدافعوا فيها على الجسم ديالنا كونتر واحد ليليمون اللي هو اترونجير اللي هو لونتيجين. متفقين؟
دابا ندوز للحالة الثانية اللي كان عندي فيها باغيير شيميك. دونك بالنسبة لي باغيير شيميك elles sont formées par des liquides visqueux sécrétés par les muqueuses, les larmes, la sueur, la salive, le pH acide de l'estomac, les sécrétions enzymatiques digestives, les sécrétions végétales et supermiques. Alors هذوك لي ليكيد اللي كيتم الافراز ديالهم في لو كور كاملين كيكونوا بور بيت ديفيتي ولا ديفوندر كونتر هذوك لي ليمون اللي هما اترونجير. بالتالي كنسميوهم دي باغيير. مي هاد لي باغيير سو سون شيميك، كيعتمدوا على تفاعلات كيميائيه، دي رياكسيون شيميك باش يحميونا ضد هذوك لي زيليمون اللي كيكونوا باثوجين. فاهمين؟ دابا ندوزو ابخي لا رياكسيون انفلاماتوار. بالنسبه لا رياكسيون انفلاماتوار اون رياكسيون ايمونيتير، حتى هي كتدخل في ليمونيتي اللي هي ناتوريل، كي سو ديكلونش لور دون بلي، يعني في حاله ديال واحد الجرح، دون بيكور اي كاركتيريزي باغ لي 4 سيمبتوم سويفون. في لا ريبونس انفلاماتوار ولا لا رياكسيون انفلاماتوار كتكون ديما عندي واحد البلي، واحد الجرح، كيوقع واحد الجرح، بالتالي كيتم التخطي واحد الحاجز اللي هو ميكانيك اللي هو لابو. بالتالي كيولي قادر هذاك ليليمون اترونجير يدخل اترافير هذاك لو بلي فيغ لو كور ا لانتيريور دي كور. دونك في هذه الحاله كتم هاد لا رياكسيون انفلاماتوار باغ دي 4 سيمبتوم، كتبان بربعه ديال الاعراض. شنو هما الاعراض ديالها؟ اولا لا روجور. شنو هو السبب ديال لا روجور؟ dû à la dilatation locale du vaisseau au niveau du pli، le flux ديال لو سون. بالتالي نقدروا نسميو هذه بلا فازو ديلاتاسيون، يعني هذاك التمدد ديال الشعيرات الدمويه في المنطقه اللي دخل فيها هذاك ليليمون اترونجير ولا المنطقه اللي كان فيها الجرح، متفقين، كتؤدي للاحمرار، لحقاش الكونتيتي ديال لو سون في ديك المنطقه كتولي كثيره بزاف، بالتالي كتولي حمراء. صافي، لا روجور، احمرار. ثم ثاني حاجه لا شالور. لا شالور يعني الحراره كتولي في المنطقه اللي فيها داك الجرح كتكون فيها شويه السخونيه. دونك هاد الحراره لي كوا لي او غالونتيسمون دو لا سيركيلاسيون سونغان او نيفو دو لا زون ليزي. هذيك المنطقه اللي فيها الجرح كيتم الدم على مستواها كيتم بواحد الطريقه اللي هي بطيئه جدا، كيتم السيركيلاسيون ديالو بواحد البطء كبير. بالتالي هذاك البطء كيمكن ليا من تكون واحد الحراره في ديك المنطقه. هاد الحراره كتعاوني عاوتاني ابخي كتعاوني باش انني نديفوندي كونتر هذاك ليليمون اللي هو البكتيري ولا داك ليليمون اللي تخليه اترافير هذاك لو بلي. متفقين؟ دونك لا شالور لي او غالونتيسمون دو لا سيركيلاسيون سونغان او نيفو ديال هذيك لا زون اللي هي ليزي، دونك لقى تما حراره. ثم تخوازيام سيمبتوم في لا رياكسيون انفلاماتوار اللي هي الغونفلومون ولا الاوديم، الانتفاخ. الوغ هاد الغونفلومون دي او باساج دي بلازما اي دي لوكوسيت اللي هما واحد لي غلوبيل بلون كيخرجوا من هذاك الفيسو سونغان، كيخرجوا فيغ هذاك ليليمون اترونجير باش يقتلوه، يعني ويديروا ليه الفاغوسيتوز. هاد العمليه هذه كتادي باش كتادي للغونفلومون، صافي، دون لي تيسي ليزي، يعني في البلاصه اللي هي ليزي. ثم لا دولور سي كوا لي او كوا هاد لا دولور راجع لماذا؟ دي à l'excitation du terminaison nerveux دي فيبر سنسيتيف دو لا بو، يعني دوك لي فيبر سنسيتيف اللي كاينين في لابو يتم تهييجهم من طرف هذاك ليليمون اترونجير اللي دخل، سوا باغ ليبيراسيون ديال لي توكسين، سوا باغ هذوك لي فيسو سونغان من بعد ما كيتم الديلاتاسيون ديالهم كيقيسوا حتى هما في هاد لي تيرمينيزون نيرفو. بالتالي ليكسيتاسيون ديالهم كتادي لا دولور، كتادي للالم، كنولي نحس بالم في ديك المنطقه اللي هي ليزي. الوغ دابا ندوزو للتخوازيام لين في ليمونيتي اللي هي ليمونيتي اللي هي ناتوريل اللي هي الفاغوسيتوز، فينومين دي فاغوسيتوز اللي هي ظاهره البلعامه. الوغ فاغوسيتوز سي كوا؟ lorsque les polynucléaires phagocytes quittent les vaisseaux sanguins à travers la paroi, elles se dirigent vers les microbes au niveau de la plaie pour les avaler et les digérer. Les étapes de la phagocytose A. Alors هاد ليطاب اللي كنا دوينا فيها قبيله على الغوفلومون، شنو قلنا فيها؟ قلنا لو بلازما اي لوكوسيت كيت لو فيسو سانغ. هاد الفينومين هادي ديال الخروج ديال الكريات البيضاء والبلازما من الدم كتسمى بلا ديابيديز، يعني الانسلال، يتم انسلال الكريات البيضاء من الشعيرات الدمويه في اتجاه هذاك العنصر الغريب لاجل قتله. فاهمين؟ ولا العمليه ديال الفاغوسيتوز، فاهمين؟ يعني كتإليمينيه. الوغ هاد العمليه ديال الفاغوسيتوز كتتم باغ هادوك لي بولينيكليير، هادوك الكريات البيضاء متعدده النواه، كدير ليه لا فاغوسيت البلعامه. من بعد هاد البلعامه هادي باش ديرها ليه لي بولينيكليير كدوز من 4 ديال لي زيتاب. شنو هما؟ لاديزيون، لانجيستيون، لا ديجيستيون اي لو روجي دي ديشي. الوغ في لاديزيون شنو كيوقع فيها؟ الغابروشمون ديال هذيك الفاغوسيت، يعني كتقرب هذيك الفاغوسيت من عند من كتقرب لهذاك الميكروب اللي دخل من هذاك الجرح،
يعني كتقرب منه هذيك هذيك الفاغوسيت غاس او بسودوبود، يعني كيكونوا عندها واحد الارجل كتسمى بارجل كاذبه، كتقرب منه بالمساعده ديال دوك الارجل. ومن بعد اش كدير ليه؟ كدير ليه لانجيستيون. لانجيستيون يعني كتدخلوا عندها لي باكتيري سون انفيرمي à l'intérieur d'une vésicule، يعني كتدخل عندها داك ليليمون اترونجير ولا ديك البكتيري الداخل ديالها في واحد الفيزيكول اللي فيها دي زونزيم. فاهمين؟ هي ليطاب الثانيه ديال لانجيستيون. ثم تخوازيام ايطاب سي لا ديجيستيون اللي هي عمليه الهضم. وهاد العمليه ديال الهضم كتتم بواسطه هذوك لي زونزيم اللي دوينا عليهم عاد دابا. سي لا ديغراداسيون ديال هذاك لي ميكروب باغ لي زونزيم اللي كاينين في هذوك لي فيزيكول، اللي كاينين في هاد لي فيزيكول هادو اللي كاينين في الانتيريور ديال ديك الفاغوسيت. ثم ابخي لا ديجيستيون اش ولا ديغراداسيون اش كيتكون ليا؟ كتكون ليا ديشي. الوغ هذاك الديشي شنو خصني ندير ليه؟ خصني نتخلص منه. سي ليطاب 4 ديال الفاغوسيتوز، سي لو روجي دي ديشي من بعد لا ديجيسيون ديال داك ليليمون اترونجي. الوغ ميرسي. دونك لحد هنا نكونوا سالينا لي ديفينيسيون اللي عندنا سولون لو كادر ريفيرونسيال اللي كاين عندنا في هذا العام هذا ان شاء الله. الوغ من بعد الى لي كادر العوام الجايين ان شاء الله نكملوا لي ديفينيسيون اللي بقاو لينا اللي عندهم علاقه بالكور ديال لا ترانسفيزيون سونغان اي البروتيكسيون ديال لي فوا جينيتال. بالنسبه لليمونيتي اللي هي سبيسيفيك غالبا كيعطيونا دي بروبليم، يعني كناناليزيو دي زيكزيرسيس، بالتالي ما كيقدروش يعطيونا عليها دي ديفينيسيون بزاف. فاهمين؟ هادشي علاش بالنسبه لليمونيتي اللي هي سبيسيفيك كيكونوا بزاف لي ديفينيسيون فاش في الرونفورسمون لي ميثود دو رونفورسمون ديال لو سيستيم ايمونيتير، وما عندناش في الكادر ريفيرونسيال اللي هما السيروثيرابي ولا فاكسيناسيون اكسيتيرا. فاهمين؟ الوغ دونك لحد هنايا غنحبس لا فيديو. نتمنى تكونوا استفدتوا من هاد لا فيديو هذا. وهاد لي ديفينيسيون راه نعاودوهم واحد دو فوا تخوا فوا، راه تقريبا دي ديفينيسيون اللي هما سامبل بواحد لا مانيير ساهله. بالتالي نتمنى لكم التوفيق اي بون كوراج اي ميرسي.